يا سي صلاح، صباح الخير. صباح الخير. الله يستر، اليوم شمة وبرا. اسمع، تو كيفاش وقتها في سعديه وبرا؟ إيماني مشيت مع وحيد صعيبي الله يرحمه وتوفى، بدينا نخبطوا من 4 متاع العشية بالفول ونضربوا في دبابزنا وشايخي. ما نعرفش، سمعت الخبر بعد ما روحت تاني وانه جاي ياخذ في الدورة وين صحراء بيتش بالموبيلات ويعطيه الحس car minibus تاع سواح وهزوه ماضي 3 هو خليقة في شهر جويليا. قالوا بالنسبة الدنيا سخونة، علاش باش خليوه نهار كامل؟ هاي ندفنوه على برود قبل ما ينتن وكذا. مشى للقبر بالعوا يا حاج، كما هو كما صح ردموه. واحد حسب الاخبار يقولوا طلعوا له نكر ونكير. هاي قالوا له قوم يا سيدي، قام. ايش فما؟ هاي الحساب، هو يوم الحساب. هو صخيب السربير قال له الحساب، قالوا ما عندي 8 وزيد 4 وشوية فوت. قالوا له ماذا؟ شنو 4؟ المي يغلي توا déjà تاع الفوت. الله يهدي، هو صخيب السربير نبيل السلبي وما نكر نكير. قالوا له ايه يوم الحساب وعلى حساب. قالوا عندي 8 زيد 4 وشوية فوق وشوية papier. قالوا له كل شيء حاضر والله. قالوا له يا نهار اليوم، يا نهار اليوم مش الميت. قالوا له راك الا من تو.